لا وقت مرتك روح. تاج راسي مرتك. يعني امير المؤمنين علي عليه السلام اجا واحد اشتكى، قال له عيني مشلوعه، جايب عينه بيدي وشلحها فلان. قال له okay. انت مثلت هذا الدور، عشت الاجواء، هل فعلا حبيت الممثلة زليخة؟ صارت مشاعر بينك وبينها؟ نزار ابني، بالقصة الاصلية هي همت به وهو ما قبل، فما اعتقد بالمسلسل راح يسوي لك update ويصيرون couples forever. بدل ما قاعد اكتب ايش قد عمرك، واذا اكو نفس عمرك تصيرون اصدقاء لو ترتبطون. شباب، شو اسوي لكم؟ فاعل خير مو؟ يعني اللي يحب ويا مقبلات، بس شلون دجاج مال غنم. الله سبحانه وتعالى شو تقول لي له؟ اقول له اخوي اسمعني. انت شنو جوابك الي؟ انت تحكي صدق؟ انت غير خطيب اختي ادبدز. عزيزي الله، أعتقد أن هنالك حورية قد هربت من الجنة.